really shocked right now. I'm speechless. I'm just seeing the streets, the shops, everything I left coming back here after 4 years. A lot of things changed and a lot of things are still the same. Oh my god. I cannot describe what I feel right now. قالوا الحب أعمى. ما هو أول خرجامة في صنعاء بعد 4 سنين. صنعاء. I can't believe it. I can't believe I'm seeing all these things. سليماني الحقائب. شارع زحمة. اليوم دخلنا مطعم طيباني البلدي. الله شوفوا المنظر الجميل. شوارع السيارات تسير في الشارع. أنا شاي حليب. Finally, I visited this home after 4 years. Oh my god, it's been a long time. ما شاء الله اليوم الجو في صنعاء مطر مطر مطر. وقعت مطرة. يو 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 سير السيد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يو الحلال. ما بنقدرش نشوف الخط. ما شاء الله والمطر. يو الجو في صنعاء هنيت لي. يو الله يبلغكم كلكم. يو مطر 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 مطر. أمانة سيول. الكاميرا مش ضد الماء. بحاول أصور بالتلفون. أمطرنا. مستمتع بالمطر؟ الناس مجتهدين. يو المطرة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. يلا السلام عليكم. مع السلامة. يو المطر. اطلعوها لعندي. طيب لحظة. هيا افاجئ لك مديرة. تجلس مريء تضبح وانت مريء تفاجئها. يس صباح الخير لكم جميعا من صنعاء. الله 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 والله كأننا في حلم. اليوم مخططين ان احنا ناخذ فطور ان شاء الله واشياء يعني نفطر بها. اشترينا سمبوسة واشياء ونسير نفطر في مكان في منظر جميل. شوفوا الاكل هذا شوارع صنعاء. هذا حلم كل مغترب. يوسف هذا حلم عز الدين بس. يا دان ودان دان يا دان وليل دان يا دان ودان دان يا دان وليل دان يا غصن صنعاء اليمن أنت الدوال البدن أنت الدوال البدن. يا أخي شوف على سماء ما أحلاها جميلة. قلبي احترق والتهاب. هذه زحمة بسبب السيول. قلبي احترق والتهاب رمى فؤادي وهاب. هذا ميدان السبعين. وصلنا هنا إلى جامع الصالح أو جامع الرئيس أو جامع الشعب. في له 3 أسماء. ما حد عارف ايش اسمه الحقيقي. هذا أكبر جامع في اليمن كلها.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم. أذن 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 أذن. أشهد أن محمدًا رسول الله. لا إله إلا الله حقا وصدقا وعدلا ويقينا وتعظيما أنه لا إله إلا الله. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نعبد الحي الدائم الذي لا يموت. تفطر بليمون ما بيش تمر معنا صح نسيت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك صمنا وعلى رزقك فطرنا وهذه السمبوسة نفطر بالسمبوسة اليمني. الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم معي مشاركة إن شاء الله تعجبكم. حبيبي أهل الدنيا إذا قفت وحشة فيها قمرا قل لي متى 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 أنت طالع. الله الله الله. جانا ضيف منور صنعاء. هؤلاء الشباب ينتظرون عز طبعا ما هوش عارف اننا موجود هنا. وصل ضيفنا عز الدين. والله لو جات علي ما تفعلوا هكذا. هيا يلا انزل يلا وطوا وش تطلع وطي صورة واحدة. كيف الامور؟ والله عندنا في تركيا يسالوا عليك كثير. قالوا معنا حبيب طحس علينا ولا ادري رجع وسوت قالوا وعيونه تغيرين. انا جلست في حضرموت تقريبا 27 سنة. يعني مثلا انا ما اتكلم تركي لا انا راقد. لانه الانسان الحين يرقد يتكلم اثناء النوم بيتكلم بالكلام الصح. طبعا كل زوجة تاخذ مني 70 سعره حراريه. وانا اقول ليش انت نحيف؟ السنكرز كم؟ اعوذ بالله. هذا الفنس انا طبعا ما شيش ولا احشش. لا تحششني ان انت مهتم. الان عز الدين عارف يوقع وسلمان يحلل شخصيته. عز الدين العرب عنده جميله، ادائك متميز صراحه. ذكرتنا باستاذنا الكبير ابو بكر سالم الله يرحمه الله يرحمه. انت بعد 5 سنين فوق الله ما فيش انا في دور ثاني. عندك مشاكل عاطفيه كثيره. لحظه لحظه. عندك اكثر من علاقه عاطفيه. لا تفضحنا بالعافيه. الايفون شلوا لك ابوك اياها كذاب. نظف. انا اتوقع غرفتنا حمام حالي والله. تقريبا عايش له عليك لبنتين علي محسن. وهنا مازن السقاف وصل. وهذا اسعد اليوم يوم اليوتيوبرز. الحمد لله ما كنتش متوقع ان انا اشوفك طبعا. اي والله. كيف حالك؟ والله انك عز الدين عارف. حبيبي يا سعد. يا اخي والله اليوم هدوء ما فيش حرب. المطر انتم ركزت على المطر. المطر جاء. مازن السقاف يوتيوبر اليمن. عياش شويل اليوم يعني كل الحبايب اللي نشوفهم باليوتيوب شفناهم في الواقع. واليوتيوبرز الدين. اول سؤال يا عز الدين ايش اللي جابك هنا؟ جيت اشوف الوجوه الحلوه هذه. الله.